انا مدام بوحميدي مليكه، نخدم هكا في ال domaine، دخلت في ال domaine تاع الدجاج، عندي محل هذا تاع الدجاج، عندي 10 ans. جاتهم bizarre باش مرأة تدخل في ال domaine تاع الدجاج وتقدر تخدم وتقدر تنجح فيه. مليكة، وشنو هما مخاطر هاد الخدمة؟ شواط تجي تشوطي لازم تردي بالك على النار، تقطع لازم على الموس، لازم تكون عندك expérience، parce que ما تكونش عندك expérience هكا تدي روحك في هالك في التقطاع. نوض 5 تاع الصباح هكاك نصلي ونخرج، parce que بكري باش نلحق بالسلعه نقدر نشريها. Les frigos هادو كيما présentoir كيما chambre froide كيما هادو يسخامو، لازم دراهم. انا مع الاول ما كانش عندي على كل حال، والوالدة نتاعي الوالد تاعي عاونوني. عدد جديد من مرا ونص يأتيكم في الأوقات التالية.